تحذير دولي مقلق من دواء بسيط لكنه منتشر على نطاق واسع. شراب السعال يأتي هذا التحذير بعد حالة وفاة مشبوهة لأكثر من 300 طفل معظمهم دون سن الخامسة في 3 دول. الوفيات مرتبطة بأدوية تحتوي مستويات عالية من مواد سامة اعتبرتها المنظمة قد تكون قاتلة حتى مع تناول جرعات قليلة منها، ولا يجوز استعمالها في العلاجات. الأطفال المتضررون من دول غامبيا وإندونيسيا وأوزبكستان، لكن منظمة الصحة تعتقد أن الأدوية قد تكون متاحة في دول أخرى عديدة مثل الفلبين والسنغال وكمبوديا. ولمنع تكرار الأزمة تدعو المنظمة لسحب الأدوية التي تنتجها شركات هندية وإندونيسية فوراً من الأسواق.